بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث.
يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بعظمتك
بعظمتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم